باسكو ديروا في بالكم حاجة، الناس اللي تنجح هي الناس اللي ديفلوبت دي بون زابيتود، عادات مليحة في لو كوتيديان، عادات كيمان للنجاح. السلام عليكم خوتي وخواتاتي. اليوم غادي نهضروا على ان سوجي يخصنا كاع لي زيتر هيومان. قولوا لي شكون فينا شكون فيكم اللي ما يحلمش بالنجاح، لا ريوسيت؟ الوغ كيل كو سوا لو تيب تاع النجاح، نجاح في الكوبل، في العلاقه، نجاح في تربيه الابناء، نجاح في الانتربرونيا، نجاح في كل شيء، في القرايه، في الخدمه، شكون فينا ما يحلمش؟ الوغ انا غادي نهضر على سوجي باش نعطيكم 6 تاع لي كلي تاع الناس اللي تنجح او كوتيديان، كي يكون عندها هدف توصل له. علاش غادي نهضروا على لابيتود، العاده؟ باسكو ديروا في بالكم حاجه، الناس اللي تنجح هي الناس اللي ديفلوبت دي بون زابيتود، عادات مليحه في لو كوتيديان، عادات كيمان للنجاح. العاده كيفاش نكتسبوها بلا ريبيتيسيون، نعاودو او كوتيديان لا ميم شوز حتى تولي ماشينال في السيرفو تاعنا. ماشينال سيتادير نولو نديروها كيما مين تسوقي اللوطو، نهار الاول تكوني خايفه، نهار الزواج كيلكو موا ابري تولي تسوقيها دون مانيير ماشينال، تانتيغرا السيرفو تاعك، تولي تسوقيها ناتوريلمون، تولي عاده. دونك بون افون ما نهضر لكم على هاد لي سيكلي مفاتيح الاساسيه كيمان للنجاح، بليز ما تنسوش تشتركوا في القناه، ما تنسوش تبارطاجوا باش الفائده تعم على الناس كامل. Alors j'ai fait beaucoup de recherches et moi-même غادي نهضر لكم على les habitudes que j'ai développées aussi moi-même في الكوتيديان، ولاو لي حاجه ناتوريل. دونك لو بوين الاول، حاجه الاولى باش تنجحي في اي مشروع دايرته في بالك، اون ايدي دون لا تيت باغيه ترديها مشروع، حاجه الاولى هي او كوتيديان يوميا تكوني فيدال ا تي اوبجيكتيف، سيتادير تكوني وفيه للهدف تاعك، ماشي اليوم تتفكريه والغدوه تنسيه، نو. كي عارفه هو لا فيداليتي، تكوني اون بيرمانونس توجور دائما كونيكتي مع هذا الهدف، دائما تخمي فيه. مي يسوفي با تخمي فيه او كوتيديان. شنو ولا تخمي فيه سافو دير تمدي له 3 تاع الصوالح. تمدي له ديجا الوقت، وقتك لازم تعطيه وقت هذا لوبجيكتيف. تمدي له لينيرجي تاعك، كو سو سوا فيزيك او مونطال، على حساب. لا كان عندك هذا مشروع مونطال تخمي فيه، لا كان عندك مشروع فيزيك باغ اكزومبل تخسري لو بوا، ديري لي زيكزارسيس فيزيك تاعك، تعطيه الوقت والانرجي. والحاجه الثالثه هي surtout تعطيه لي ressources. Les ressources, ça peut être des ressources financières. Les ressources, c'est-à-dire l'argent. Tu t'investis في المشروع تاعك. هذا الحاجة الأولى، دائما فيدال للهدف، toujours. Alors, deuxième chose، بلا بيها ما تحققش المشروع تاعك، هي تكوني toujours connecté للريزولتا. المشروع انت كي غادي ديريه غادي تستني نتيجه، بصح انت لازم تكوني توجور تخمي في النتيجه. صافو دير غادي نفهمك، كاين انسان يبدا مشروع خمم فيه، يبدا وينفستي دراهم، انرجي، tout ce que tu veux، et au final il va pas jusqu'au bout، ما يروحش حتى للتالي، باسكو au cours de la route يلقى des difficultés. دونك il laisse tomber، يعاود يبدا حاجه واحده اخرى،
اوليو يروح يوصل للريزولتا نو تاني il laisse tomber يقول non c'est bon j'ai pas envie il laisse tomber غلط باسكو انتي راكي تعطي في الوقت راكي تعطي في الانرجي وفي الدراهم المشروع تاعك pour au final تقولي هي صاي je le laisse tomber tu passes à autre chose tu vas jamais terminer quoi que ce soit ما غاديش تكملي ولا حاجه كيما هكا لازم تخمي في النتيجه ديري مشروع واحد انفستي فيه وقتك والنتيجه غادي تجي ما تخميش كملي ما تحبسيش ماشي غير عندك شائبه هي تقولي صاي نحبس نو او لا كان جات ساهله باقا نديروها نقولوا هي عندي اون ايدي والطريق غادي يكون بلا شوائب غادي تكون ساهله نو روحي jusqu'au bout c'est important alors la clé ثالثه غادي تشوفي بلي هاد لا كلي هي السورس تاع التحفيز الذاتي تاعك باش المشروع تاعك يكون ناجح كي انتي تخمي في لاتر هيومان il faut que ton projet soit centré على الانسان لاتر هيومان ça veut dire que انتي كي تكون عندك اون ايدي باش ديفلوبي مشروع باغ اكزومبل غادي تخمي في الناس في الهيومان تكوني ان observateur tu observes les gens تقولي lesquels sont besoin شنو هما احتياجاتهم انا شان نجم نزيد كي ندير هذا المشروع شان نجيب لهم لا فالور القيمه الزياده اللي غادي نعطيها لهم شوالا لازم توجور تخمي في لوطر شراه باغي باش المشروع تاعك ينجح باسكو المشروع ما يليقش يكون اناني à moins que tu veux faire quelque chose que pour toi par exemple مشروع je veux perdre du poids mais psychologiquement كنت تخمي وتقولي je perds le poids pour ma santé pour mes enfants pour mon mari pour être meilleur dans la société باش كي je perds le poids je peux travailler je peux contribuer la société نجيب قيمه للمجتمع تاعنا نجيب قيمه للانسان ça va te motiver ça va te donner les idées باش ديفلوبي مشاريع تقولي الناس شي خاصها باش انا نجيب لها هذيك الفائده tu vois donc ça c'était la clé الثالثه فكروا في الانسان في بعضنا بعض alors la clé numéro 4 d'ailleurs la clé numéro 4 ça fait partie بزاف في le contenu تاع mes anciennes vidéos هضرت لكم بزاف على هذا le point parce que je le trouve très important même dans l'ancienne vidéo que je vais laisser dans la description en bas la vidéo تاع la motivation اللي درتها لازم هذا le point toujours تتعلمي continuer à apprendre تتعلمي كي يكون عندك مشروع quel que soit المشروع لازم تتكملي تتعلمي تفورمي روحك كونتينيوالمون ماشي باسكو صايي ديتي باغ اكزومبل ديبلوم تقولي اي انا صاي عندي ديبلوم هنا نحبس اللي عنده ديبلوم لا بغا يكون جو سي با لا بغا يكون مينيس لا بغا يكون طبيب يزيد يتعلم باسكو لي فورماسيون لاكtualité كل يوم تتبدل طوري ذاتك لا بغا المشروع تاعك غير صغير قد نهاك تحتاجي تتقفي تحتاجي تشري كتوبه تقريهم اون بليس دروك راه كاين كاع لي موايا لا ما تبغيش تقري كتاب كاين لي زوديو تسمعي الا ما كاش تبغي اوديو تروحي ديري فورماسيون عند دون ان سونتر دو فورماسيون كاين سيمينار كاين تتلاقي مع دي ماستر مايند الناس انتيليجون قدو يفورموك كاين كاع لي سوليوشن il suffit juste d'apprendre كل حاجه غادي تتعلميها غادي تنفعك في حياتك في تجربتك الشخصيه وغادي تنفعك في المشروع تاعك. Alors je te conseille vivement d'apprendre كي تبدي مشروع rien que par exemple تقولي غادي ندير سبور ولا غادي ندير تتعلمي كيفاش ندير سبور كيفاش ندير ننقص من هذه الناحيه ولا ننقص من هذه الناحيه تتعلمي تشري كتوبه راهم اغوغو tu passes juste une demi-heure هذه عاده من عادات الناس اللي تنجح عمرها ما تحبس من قراءه عمرها كيما باغ اكزومبل ابراهيم الفقي ما بلي تعرفوا كان يقرا كتاب كل يوم انسان ناجح بزاف انسان تري انتيليجون.
Alors, on passe le point suivant, d'accord? هاد لو بوين بلا بيه ما ديري والو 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 ما تنجحي، ما يكون عندك مشروع من الاساس غيان دي تو. راكم تعرفوا وانا نعرفه والدنيا كاع تعرفه، هي صحتك لا راحت لك الصحه ما ديريني مشروع تاع كوبل، تاع علاقه، تاع جو سي با، تاع انتربريز، شركه، ما ديري والو صحتك. باسكو كاين الناس اللي تبحث عن النجاح، تجري ورا النجاح، بصح تنسى صحتها، تحفظ ستريس، تحفظ ديبريسيون، تخلي صحتها تروح تختم، تتعب، ميم با ما تاكلش غايه. صحتك prendre soin de ta santé، صحتك مونطال، صحتك فيزيك مهمه كل يوم. il faut تعطي الوقت لصحتك، يا اما تاكلي مليح، يا اما ديري ان بتيت اكزرسيس، يا اما ديري اليوغا، حاجه بور لو مونطال. صحتك مهمه، امنيني بلا بيها ما ديري والو، باسكو لا مرضتي المشروع اوتوماتيكمون غادي يحبس. داكوغ. alors je suis perdue là. oui هاد لا كلي تاني مهمه، هي النجاح بذاته. هي ça s'appelle en mode on avance avancer للقدام، تروحي للقدام. تعرفي شنو هاد لو مود؟ هي ما تتخيليش باللي كي يكون عندك مشروع كيلكو سوا طريق غادي تكون سهله، لازم الافونس تعرفي باللي وتكوني مهيئه نفسيا بسيكولوجيكمون باللي كل ما غادي تبغي تزيدي تزدهري، كل ما غادي تبغي تزيدي تنجحي، غادي يكون عندك دوطر بروبليم، مشاكل بلو غرو، مشاكل كبيره تزيد تكبر. سي نورمال، لازم تكوني بسبرات بسيكولوجيكمون باش تواجهيها، باش تقولي انا جاني مشكل، هذا المشكل كيش ندير باش بور لو ريزود، كيش ندير باش نحل هذا المشكل، شان نقرا نفورمي روحي، نتعلم، نسقسي الناس بور بروغريسي، باش تطلعي. ماشي غير يجيك بروبليم تقولي يا سايي نخلي هذا المشروع دو كوتي، سي ترو كومبليكي عليا، انا معقد عليا الامور، ما نديرهش. الا كان خممتي بهذا التخمام وحاسبه الناس اللي تنجح سهله عليها، ما غادي ديري والو. باسكو انا نقول لك بلي الناس اللي تنجح عندها مشاكل. ميم هاد جو سي با لو باترون تاع امازون انت تبان لك بلي ينجح فاسيلمون اكسيتيرا. تعرفي باش يوصل باترون تاع امازون جوسكو جور دوجوردي عنده مشاكله يحلهم. هذا هو ليسبري تاع كالكان كي ينجح، يعرف بلي عنده تحديات، دي ديفي راهم جايين في الطريق. ce qu'on appelle en mode on avance, on continue. كملي jusqu'au bout. كملي jusqu'au bout, crois-moi, tu vas réussir. غادي تنجحي. خمي في الريزولتا، ما تخميش في المشاكل اش غادي يصير، خمي في الريزولتا وكونك بخيت تافرونتي كاع الناس وتافرونتي تو الموند باش تنجحي في مشروعك. فوالا، انا هادو هما الستة تاع المفاتيح بالنسبه ليا اساسيه بزاف باش تنجحي. crois moi, développe هاد les habitudes، هاد العادات ديفلوبيهم. ça va être un peu dur au début، غادي تكون difficile، غادي تقولي ça demande des efforts، mais crois moi à force السيرفو تاعك مخك يانتيغريهم وتولي لك حاجه فاسيل، تولي لك حاجه سهله جدا au quotidien. bon ça sera tout pour aujourd'hui. بليز اللي عجبتكم الفيديو ما تنسوش تابونو، ما تنسوش تخلوا لي ان تي لايك وهي ان كومونتير كونستركتيف تقولوا لي واش نجم نحسن شوالي لي زيدي باش نجمو نكملوا انصومبل في هاد لا سيري، لا بروميير سيري ما موتيفاسيون au quotidien. Voilà, je vous dis à bientôt. Bisous, ciao.